لا، مقبول انه المدرب يقول بزوز لاعبين تفاهموا مع بعضكم، احكيوا مع بعضكم في l'entame تاع الماتش، في الدخلة تاع الماتش، مقبول؟ ظهر لي الشرب محلول، قال هاي لكم الحريه. وال demi اللي يحكي عليها demi allongée مش demi-finale. تو معقول هكا تصير هكا يا سي محمد؟ راهو l'entraîneur كي يحط خطه ويحط ناس معينة ويخرجوا vestiaire ات، كل واحد في بلاصته، كل واحد يعرف شنو خدمته، حد ما يخدم خدمة حد. تقول لي باش يقلبوا في وسط الماتش، تصير. يصير وسط الماتش، معمول به. ينجموا يقلبوا مرتين وثلاثه. ويوسف للامانة كان في كاسكي تاع ال couloir اليمين، زوز فرص فما. الراش حاجه، يوسف قال اللي فما شنو برا بتلعب انت على اليمين وانت على اليسار. هاي سيدي ظهر لي انا زوز نلعبوا على اليسار. على اليسار. انا نحب على اليسار. هي غرقت مالت بين الفلوك. ليه عاد فما حاجات، شوف يا هذا شنو يدل العربي؟ هذا يدل اللي بكل صراحه يدل ضعف المدرب على المكان اللي هو فيه. ينجم يكون مدرب ماهوش تاع مدرب منتخب بكل صراحه. بكل صراحه. وزاد خلينا نفهمك حاجه، ينجم يكون مدرب معناتها ناقص شويه، حتى l'adjoint نتاعو وينه؟ هذا المدرب l'adjoint نتاعو اتعس منه، يعني ما فهم. سليم بن عاشور. كيف سليم بن عاشور؟ شكون رانا سليم بن عاشور؟ شكون سليم بن عاشور؟ شنو هو سليم بن عاشور وسليم بن البوسعايدي. وبومنيجل. والبوسعايدي. بوسعايدي معقول، معقول معقول، mais بن عاشور الثاني راهو، بوسعايدي على ما يبدو الثالث ولا الثالث. بوسعايدي. بن عاشور هو l'adjoint نتاعو. يعني شوف، يجي نقول لك حاجة خويا، انت ريت حتى هما شنو عملنا نحن؟ ناميبيا، ايه ناميبيا هم يجريوا ياسر. ناميبيا شنو؟ يعني نمشيو نقعد في مخاخنا ناميبيا 115 كي هما يجريوا ياسر. وناميبيا قال المدرب نتاعهم تفرجت في ماتش تونس والكاب فير. مدرب. منين شاف ماتش تونس والكاب فير؟ إيه الله اعلم يا خويا منا فينا، ربما مدوا دي، ربما الكاب فير مدوا، نعرف انا يا اخي انا اما ليه ما سامحني، انت باش تفهم مدرب المنتخب الناميبي قاري تونس على الاخر. ريتو وكل الفرناني اللي مهبطوا في دقيقة 85. فرناني هكا. اه فرناني، ايه short short مريول تحت الشورت ومطلعوا فوق السرة الشورت. ريتك الذبة اللي ذبة واللي عمل لك centrage، عارف الجماعة طايبة.